ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد إن شاء الله بحول الله. في هذا الفيديو غنشرحو الدرس ديال لي سوليسيون أسيد اي لي سوليسيون بازيك، المحاليل الحمضية والمحاليل القاعدية. دائما ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين، وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. دونك على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. دونك هنا اول حاجه غنبداو بها هي سوليسيون اكوز، يعني المحلول المائي. Une solution aqueuse désigne le mélange homogène que l'on obtient en dissolvant une substance solide, liquide ou gazeuse dans l'eau distillée solvant. يعني شنو هو المحلول المائي؟ المحلول المائي هو واحد المحلول متجانس. ديجا شفتو ميلونج هوموجين هيتروجين هو، ولكن هوموجين هو خليط متجانس. كنحصلوا عليه كندوبو واحد السبستانس، يا اما غتكون سوليد يا اما غتكون ليكيد ولا غتكون غاز. كندوبوها في واحد لو ديستيلي، الماء المقطر. يعني مثلا بحال الملحه كندوبوها في الماء لو ديستيلي، كنحصلوا على لو صالي، وهذاك هو اللي كيتسمى ميلونج هوموجين اللي هو سوليسيون اكوز. بحال هنا هما كاين سوليسيون دو كلورور هيدروجين اسيد كلوريدريك، فورمول شيميك اللي هو H بلس زائد Cl-. كاين عاوتاني سوليسيون دي هيدروكسيد الصوديوم صود اللي هو Na بلس بلس HO-. كاين عاوتاني سوليسيون دو سولفات دو فير 3 دو Fe3 بلس زائد 3 SO4 2-. دونك هادو هما بعض الامثله ديال لي سوليسيون اكوز. دونك دابا غنمشيو نشوفو ناتور دون سوليسيون اكوز، يعني طبيعه ديال واحد المحلول المائي. اول حاجه غنبدا بها هي نوسيون دو بي اش، حيت هاد بي اش هو اللي كيورينا كيفاش غادي نعرفو الطبيعه ديال واحد المحلول المائي. pour distinguer et classer les solutions aqueuses, on utilise une grandeur physique sans unité notée pH potentiel d'hydrogène. يعني باش نعرفو طبيعه ولا باش نكلاسيو هاد نصنفو هاد المحاليل المائيه، كنستعملو واحد الغروندور فيزيك، واحد المقدار فيزيائي سون اونيتي ما عندوش الوحده، كيتسمى بي اش اللي هو بوتونسيون هيدروجين. دونك دابا شنو هو هاد بي اش؟ لو بي اش ايت ان نومبر سون اونيتي، هو واحد العدد ما عندوش الوحده، كومبري اونتر 0 و 14، محصور ما بين 0 و 14، كي انديك لو كاركتير اسيد بازيك او نوتر دون سوليسيون اكوز. يعني دابا اش كيورينا هاد بي اش؟ كيورينا واش عندي محلول اسيد يعني محلول حمضي، ولا سوليسيون بازيك اللي هي محلول قاعدي، ولا نوتر يعني محايد ديال واحد السوليسيون اكوز، يعني ديال واحد السوليسيون ديال واحد المحلول مائي. دونك هنا عندي ثلاث الحالات، يا اما يكون محلول حمضي ولا قاعدي ولا نوتر اللي هو محايد. وشكون اللي كيورينا هادشي؟ هو هاد بي اش. لكن دابا غنشوفو كيفاش كنعبرو هاد بي اش. باش كنعبروه؟ دونك mesure de pH دي سوليسيون، يعني هاد بي اش دابا كيفاش كنعبروه في لي سوليسيون، اش كنستعملو؟ يعني اش كنستعملو on mesure le pH d'une solution aqueuse avec، باش كنعبروه واحد بابي بي اش اللي هو هذا. كتشوفوا بي اش وفيه الارقام، فيه 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 حتى 14. وكل رقم كما كتشوفوا في هذه ليماج، كل رقم عنده واحد اللون، هذا كيتسمى رقم بي اش. وعندنا واحد الجهاز سميتو بي اش متر اللي هو داير بحال هكا، كاين عنده هنا هذا الكترود، هذا هو اللي كنخشيو في لا سوليسيون ديالنا في الحلول المائي ديالنا. وفهنا في الشاشه ديالنا كيعطينا بي اش ديالنا شحال كيساوي. دونك هادو هما جوج اجهزه اللي كنستعملو بابي بي اش ولا كنستعملو بي اش متر. هذا جهاز، هذا ورق بي اش. غادي نوريكم الطرق كيفاش كنحسبوا بهم، كيفاش كنديروا لهم حتى كنحسبوا بي اش ديالنا. دونك
ها هو غنبداو le papier pH كيفاش كنديرو. On dépose une goutte de solution sur un morceau de papier pH et on compare sa couleur avec le nuancé de la boîte et noter le pH correspondant. يعني اش كنديرو دابا؟ سمعوني مزيان. On dépose une goutte، يعني كنهز هاد الورق بي اش كنقطعو منه، ها هو راه ورق، راه هو بحال السكوتش، كنقطعو منه شويه، كنمشيو كنديروه هنا، مشات بصيلو شي حاجه، من بعد كنهزو من لا سوليسيون ديالنا، كنهزو منها قطره ديال الماء، قطره ديال السوليسيون، يعني بحال قطره ديال الماء، ماء مالح. دابا كنهزو قطره، كنجي كنكبوها فوق داك الورق ديال بي اش اي اون كومباري سا كولور. اش كيوقع لداك ورق بي اش؟ غير كتكب عليه ديك النقطه ديال لا سوليسيون ديالك، اش كيوقع لديك الورق؟ كتبدل، كيولي عندها واحد اللون، داك اللون هو اللي كنحصلوا عليه، كيكون واحد اللون من هاد 14 لون اللي كاين هنا، ولا 15 لون اللي كاين عندي هنا. دونك كتجي كتقوم كتلاحظ، يعني كتهز ديك الورقه وكتقارنها مع اللون اللي كيجي معاها هنا. داك اللون اللي كيجي معاها هنا هو كتاخد الرقم ديالو. مثلا جاني اللون مثلا الاحمر، كنجي الاحمر كنلقى جوج، مثلا جاني الزرق 14، مثلا جاني الخضر 6 الى غير ذلك. دونك هنا زيكزامبل، هنا كاين ليكيد وكاين لو بي اش. هنا كاين لو لي، لقينا بي اش ديالها ملي استعملنا ديك الطريقه لقينا هو 6. جوز اورانج العصير ديال الليمون لقينا بي اش ديالو 3. لو بور الماء الخالص لقينا 7. يعني كما كتلاحظوا هنا هذا ورق بي اش راه ما فيهش اعداد عشريه، يعني كيعطيك عدد نيشان، ما فيهش الفاصله. دونك دابا غنشوفوا ورق بي اش. لو بي اش متر، سمحوا لي، لو بي اش متر émerge l'extrémité de la sonde de pH mètre dans la solution après quelques instants notez le pH. يعني واش كنديروا؟ كنجي كنديروا داك الجهاز ديالنا كما قلت لكم، الا كنخشيو في لا سوليسيون ديالنا، ومن بعد اش كنلاحظوا هنا في الفوق في الشاشه كيكون عندنا بي اش دو لا سوليسيون، يعني القيمه ديالها شحال كتساوي، بحال 7.18. وهنا بي اش متر، الجهاز معروف سميتو بي اش متر. هنا بيشير، وهنا السوليسيون تيستي، هنا المحلول اللي كنتيستيو. صافي كنخشيو الكترود ديالنا كنديروه في المحلول ديالنا، وكنلاحظوا بي اش ديالنا في الشاشه. هنا عندنا بعض الامثله. ليكيد، هنا ليكيد، هنا لو بي اش لي ديال قبيله لقيناه هنا دابا 6.84. جوز دورانج حتى هو 3.84. لو بور 7.04. الا كما كتلاحظوا هنا هاد بي اش كيعطينا الفاصله، يعني كيعطينا عدد وراه عدد اخرين. دونك هنا دابا اش كتلاحظوا هنا؟ لو بابي بي اش دون اون فالور ابروشي دي بي اش، كيعطينا واحد القيمه تقريبيه ديال بي اش. مي لو بي اش متر، ولكن بي اش متر دون اون فالور بلو بريسيز، يعني كيعطيني واحد القيمه مضبوطه. يعني هاد بي اش متر راه كيعطي واحد القيمه مضبوطه 6.84 دابا في لولي، ماشي بحال قبيله عطانا 6. يعني هذا كيعطينا قيمه مضبوطه، بي اش متر كيعطينا قيمه مضبوطه. ولكن بالنسبه للبابي بي اش راه كيعطي غير القيمه تقريبيه. صافي. دونك دابا غنمشيو لا كلاسيفيكاسيون دي سوليسيون اكوس، يعني دابا الله وصلنا للمرحله كيفاش غنصنفوا هاد لي سوليسيون. ديجا قلنا قبيله عندنا اسيد باز نوتر، ولكن كيفاش كنصنفوهم؟ باستعمال هاد بي اش. دونك on classe les solutions en 3 types selon le pH. ديجا قبيله عرفنا انهم 3 ياك، ها هما. si le pH est inférieur à 7، إلا كان pH صغر من 7، la solution est acide. pH est compris entre 0 et 7. donc إلا كان pH صغر من 7، inférieur à 7، ها هو pH صغر من 7 قطعا، راه لا solution ديالي كتكون حمضي، محلول حمضي اسيد. pH ديالي كيكون محصور ما بين 0 و 7. Si le pH est supérieur à 7، إلا جاب الله pH كبر من 7،
سيبيريور ا 7 هو بي اش بين قوسين كبر من 7. لا سوليسيون اي بازيك، يعني لا سوليسيون ديالك كتكون قاعديه، محلول قاعدي. بي اش كومبري اونتر 7 اي 14، يعني كتكون محصوره ما بين 7 و 14. ايوا لا جاب الله سي لو بي اش ايتيغال ا 7، الا جاب الله 7 كتساوي بي اش كتساوي 7، لا سوليسيون ديالي اي نوتر كتكون محايده. دونك عندي ثلاثه د الحوايج، يا اما بي اش صغر من 7 ولا بي اش كبر من 7 ولا بي اش كيساوي 7. صافي، ها هما في هاد الشيما دابا اللي عطيتكم هنا في الوسط بالضبط كيكون عندي سوليسيون نوتر، ومن 7 لتحت ما بين 0 و 7 كيكون عندي سوليسيون دو بلو اون بلو اسيد. من بعد غنشرحو هاد بلو اون بلو اسيد. دونك هنا كيكون حمضي، ومن 7 ل 14 كيكون سوليسيون بازيك، يعني بازيك. صافي، دونك هنا غناخدو دي زيكزامبل اللي هما هادو، وغنستعملو هاد الشيما باش نكلاسيوهم. هنا دابا عندي لو بي اش وعندي لا ناتور، يعني الطبيعه ديال هاد المحلول واش حمضي ولا قاعدي. هنا جوست اورانج لي لو بور لو دو جافيل صودا، يعني 3 6 7 11 12 كل واحد عندي لا فالور ديال بي اش ديالو. دونك بالنسبه لهنا، بالنسبه جوست اورانج يعني العصير ديال الليمون، هذا عندي القيمه شحال 3 فين كاينه ما بين 0 و 7. شنو اللي كاين ما بين 0 و 7؟ راه صغر من 7 يعني اسيد. حتى 6 راه ما بين 0 و 7 حتى هي غتكون اسيد، ولكن هنا هذا كيساوي 7. الا شفتو في الوسط كاين سوليسيون نوتر، دونك غنكتبو نوتر. وهادو الاخرين 11 و 12 راهم محصورين ما بين 7 و 14. شكون اللي كاين هنا؟ كاين بازيك، يعني غيكونوا باز يعني قاعدين بجوجهم. غنمشيو نشوفو كلاسمون دي زاسيد بي اش صغر من 7. دونك هاد الكلاسمون دي زاسيد بي اش صغر من 7 ديجا شفنا قبيله انه كاين اسيد باز او نوتر في لي سوليسيون اكوز. دونك غنكلاسيو هاد لي زاسيد دابا. دونك si la solution est plus acide, son pH est petit. يعني إلا جاب الله لا سوليسيون ديالنا راه ولا بلوز اسيد، يعني بزاف يعني الحموضة فيه بزاف، يعني بي اش ديالو كي غتكون قليلة. سي لا سوليسيون اي موان اسيد، إلا جاب الله ولا موان اسيد، سون بي اش كتكون غروند، يعني بي اش كتكون كبيرة. يعني العكس، دائما العكس، الا كان بلوز اسيد راه بي اش كتكون قليله، الا كان موان اسيد راه بي اش كتكون صغيره. دونك داكشي اللي قلت لكم قبيله. دونك هنا ما حد حنا كتنقص عندنا بي اش ولا اسيد كيكون قوي، يعني هنا 7 6 5 الى غادي كنزلو. هنا مكتوب هنا دو بلو اون بلوس دو بلوس اون بلوس اسيد، يعني كيتزاد عندكم الاسيد ديالكم بشويه بشويه، يعني ما حد كتنقص بي اش وما حد لاسيد كيتزاد. دونك هنا كلاسي لي زاسيد سويفونت. هنا ليكيد، عندنا ليكيد اللي هو لولي، جوز دورانج، اسيد كلوريدريك. هنا بي اش ديالهم هنا 6.84 ديال لولي، هنا 3.84 ديال العصير، وهنا اسيد كلوريدريك 4.3. دونك غنكلاسيو هادو من بلوز اسيد حتى موان اسيد، يعني بلوز اسيد شوفوا معايا، بلوز اسيد يعني اللي قوي، الاسيديتي ديالو قويه. دونك هنا هو اللي كتكون عنده بي اش صغيره. دونك شكون اللي عنده بي اش هنا صغيره؟ هو جوست اورانج. دونك جوست اورانج هو اللي غيكون بلوز اسيد. من بعد شكون اللي تابع 3.4 تابعو 4.3. دونك غيتبعو اسيد كلوريدريك، عاد غادي يتبعو لولي اللي هو 6.84. دونك دائما بلوز اسيد كتكون عنده بي اش صغيره بوتي، ها هو 3.84. واللي كتكون عنده بي اش كبيره بحال لولي دابا راه كيكون موان اسيد. صافي، دونك هنا دابا غنشوفو كلاسمون ديال دي باز بي اش صغر من 7. دونك هنا سي لا سوليسيون اي بلو بازيك سون بي اش اي غروند. هنا العكس ديال داكشي اللي شفنا قبيله. هنا الا كان لا بازيزيتي قويه راه بي اش حتى هي كتكون كبيره.
si la solution est moins basique son pH est petit. يعني الا جاب الله كان moins basique يعني القاعدة ديالو صغيرة راه حتى البي ديالو كيكون صغير. دونك هنا عندنا 7 8 9 10 واحد كانت لو حتى 14 حيتاش هاد المجال خاص هاد الانترفال خاص ديال لي باز. دونك هنا كيكون عندنا بلس اون بلس بازيك يعني كتزاد عندنا لا بازيتي ديال لا سوليوشن ديالنا. يعني ما حد بي اش كيتزاد ما حد لا بازيتي كتزاد ما حد بي اش كتنقص ما حد لا بازيتي كتنقص. دونك هنا عندنا كلاسي لي باز سويفونت. هنا الليكيد هنا لو بي اش لو دو جافيل 11.15 صودا عنده 12.88 لو دو شو عنده 12.3. دونك الا بغينا نكلاسيو هادو حتى هما غنديرو بلو بازيك حتى لموان بازيك. شكون اللي عنده بلو بازيك؟ بلو بازيك كتكون عنده بي اش كبيره. دونك شكون اللي عنده بي اش كبير هنا هو الصودا. دونك غنبداو بالصودا من بعد شنو تابع 12.88 تابعو 12.3 اللي هو لو دو شو عاد لو دو جافيل يعني لو دو جافيل هو موان بازيك صافي. دونك دابا هنا وصلنا للمرحله ديال ديليسيون دون سوليوشن اكوز. دونك هنا غادي نديرو تخفيف ديال المحاليل الحمضيه. علاش؟ حيتاش هما كيشكلوا واحد الخطوره على الانسان ولا على لونفيرومون. لي سوليوشن اسيد او بازيك présente des dangers pour la santé et sur l'environnement. Il faut les diluer avant de les utiliser. يعني قال لك هنا راه المحاليل الحمضيه والمحاليل القاعديه كيشكلوا واحد الخطوره على لا سانتي اللي هي الصحه ديال الانسان اي سور لونفيرومون على البيئه. داكشي علاش خصنا نديروا ليهم تخفيف عاد نستعملوهم. La dilution d'une solution aqueuse consiste à ajouter de l'eau à cette solution. يعني قال لك هنا الا هاد العمليه اللي كتسمى التخفيف باش تخفوا يعني باش يوليو اقل قاعديه واقل حمضيه هي كتسمى العمليه ديال ديليسيون. كندير ديليسيون يعني تخفيف ديال المحلول المائي. شنو هي اش كنديروا لهذا المحلول؟ كنزيدوا له غير الماء وهذا المحلول كيكون مخفف. يعني بحال هنا كاين هذا الشيما. دونك هنا كاين غير المحلول ديالنا من بعد كنزيدو الماء باش نديرو التخفيف ديالو. دونك دابا غنشوفو لا ديليسيون ديال سوليوشن اسيد يعني كيفاش كنديرو التخفيف ديال واحد المحلول حمضي. هنا قال لك اون اجوت لاسيد كلوريدريك دو بي اش ا لو. هنا ردوا البال راه دائما كنزيدو لاسيد الماء وماشي العكس. ما كنزيدوش الماء لاسيد. ديروا هادي فراسكم راه حيتاش الا درتي الا زدتي الماء فوق لاسيد راه كيكون واحد كيكون واحد الانفجار ديال التفرقعات يعني كتكون واحد الحادثه خايبه في لابوراتوار. الا درتيها راه يقدر يضربك داكشي في عينيك ولا شي حاجه. دونك دائما كنزيدو لاسيد فوق الماء. داكشي اللي كاين هنا بحال هنا اون اجوت لاسيد كلوريدريك دو بي اش كتساوي 1.5 الو. دونك هنا كاين لا سوليوشن اسيد كلوريدريك ها هو في التحت عبرنا بي اش ديالو لقينا فيه 1.1. من بعد اش درنا؟ هزينا شحال هزينا 10 مليلتر زدناها فوق الماء. هنا كاين الماء لو ديستيلي زدنا ليه 10 مليلتر ديال لاسيد. شحال ولا بي اش ديالنا 2.1 يعني اش وقع لهاد البي اش تزاد. دونك هنا سون بي اش دوفيان بي اش كتساوي 2.1 يعني بي اش ديالنا ملي كنزيدو لاسيد وملي كنخفو لاسيد ملي كنزيدو لاسيد للماء ولا كنخفوه راه بي اش ديالنا كتزاد. دونك كونكلوزيون اش غنقولو؟ كون اون دولي اون سوليوشن اسيد ملي كنديرو تخفيف ديال واحد المحلول حمضي لاسيديتي الحمضيه ديالو كتنقص ديميني. علاش اصلا غتنقص؟ حيت داكشي اللي بغينا حنا بغينا نقصوها باش نستعملوه باش ما يكونش باقي ما يشكلش واحد الخطوره على الانسان ولا على البيئه. اي لا فالور دي بي اش اوغمونت. هنا بي اش كما لاحظتوا قبيله كتزاد اي سو ابروش دو 7 يعني كتقرب لسبعة. كتزاد حتى كتقرب لسبعة وما كتفوش سبعة. كتقرب حتى كتوصل حتى كتقرب لسبعة وصافي. دونك هنا غنشوفو دابا لا ديليسيون دون سوليوشن بازيك. يعني دابا بالنسبه لبازيك يعني محلول قاعدي عاوتاني حتى هو اون اجوت دو صودا بي اش كتساوي 12.1 الو. يعني عاوتاني هنا اش كنلاحظوا هنا سوليوشن هيدروكسيد الصوديوم راه هو نيت صودا. اش كنديروا ليه؟ كنعبروا بي اش ديالو لقيناها في الاول 12.3. اسمحوا لي انا 12.3
دونك اش كنديرو من بعد؟ كنهزو 10 مليلتر من هنا وكنزيدوها للماء. اش لاحظتو هنا؟ لاحظتو انها نقصات. شحال ولات؟ 11.3. سون بي اش دوفيان بي اش كتساوي 11.3. يعني اش لاحظتو هنا؟ بالنسبه للمحلول القاعدي كتنقص بي اش ديالو، ماشي بحال المحلول الحمضي. المحلول الحمضي ملي كنديرو تخفيف كتزاد بي اش ديالو، هذا لا، هذا كتنقص بي اش ديالو. دونك هنا اش غنقولو؟ quand on dilue une solution basique la basicité diminue، يعني القاعدة ديالو كتنقص، et la valeur du pH diminue، وحتى pH راه كتنقص، il se rapproche de 7 حتى هي كتقرب ل7. دونك هنا لي سوليسيون اي لي زايون. هنا شنو هما هاد الايونات اللي مسؤوله على هاد الحمضيه وهاد القاعديه؟ شنو هما؟ دونك هادو داكشي اللي مكتوب هنا، ايون اش بلس ماجوريتير، هنا ايون اش او موان ماجوريتير، وهنا كاين دون لو ميم بروبوزيسيون، يعني اش بلس مع اش او موان راه كتكون هنا كيكونوا بحال بحال. دابا هنا اش غنقولوا؟ une solution acide contient plus d'ions d'hydrogène. راه اي محلول حمضي كيكون فيه بزاف ديال ايون د هيدروجين اش بلس، هما المسؤولين على هذيك لاسيتي. كو ديون ايدوكسيد، راه هذا ايدوكسيد كيكونوا، ولكن كيكونوا قلال ماشي مع المقارنه مع هادو كيكونوا بزاف. اش بلس كتكون بزاف في محلول حمضي. وفي محلول اون سوليسيون بازيك، في محلول قاعدي كونتيان موان ديون دهيدروجين، راه شتو هنا في المحلول القاعدي اش بلس كتكون قليله كو ديون هيدروكسيد، ولكن اش او موان كتكون كثيره. شي علاش انا درت لكم الالوان. هنا اش او موان كتمشي دائما مع السوليسيون بازيك، والسوليسيون اسيد كتمشي مع اش بلس. دونك هنا السوليسيون بازيك الايونات المسؤوله على ديك لا باز هي اش او موان، وبالنسبه للسوليسيون اسيد هي اش بلس. داكشي علاش كتلقيتو هنا ايون اش او موان كثيره، حيت هنا علاش كنهضروا على لا باز، وهنا ايون اش بلس ماجوريتير هنا كثار. علاش؟ حيت هنا كاين اسيد. دونك هادشي ما راه شرحت لكم كلشي تقريبا اللي كاين اللي غنحتاجو. اون سوليسيون نوتر، واحد المحلول محايد كونتيان اوتون ديون هيدروجين اش بلس كي ديون هيدروكسيد اش او موان. راه الا شفتو هنا فهذا سوليسيون نوتر، لاحظتو هنا راه كيكونوا بحال بحال القيم ديالهم، كيكونوا بحال بحال. داكشي علاش كيكون نوتر، كيكون محايد، يعني اش بلس مع اش او موان كيكونوا القيم ديالهم بحال بحال، يعني كيتساووا. لي دونجي دي سوليسيون اكوز اسيد اي بازيك كونسونطري، يعني دابا الخطوره ديال هاد المحاليل المائيه الحمضيه والقاعديه المركزه. دابا كاين اللي كيشريوهم كيخدموا بهم في لابوراتوار، ولكن كيشكلوا واحد الخطوره. لي سوليسيون اسيد او بازيك كونسونطري بريزونت ان دونجي بور لا سانتي اي لونفيرومون. داكشي اللي قلنا قبيله، المحاليل القاعديه والمحاليل الحمضيه كيشكلوا واحد الخطوره على الصحه وعلى البيئه. لو كونتاكت avec des acides ou des bases concentrées provoque des brûlures de la peau, des muqueuses et des yeux. يعني دابا هنا راه ملي كتمس، ملي كيكون واحد لو كونتاكت، واحد التماس ما بين هاد المحاليل ومع الجلد ديال الانسان ولا اليدين ديالو ولا شي حاجه، راه كياكل اليدين بحال قلت له كيحفرهم ولا شي حاجه، كيشكل خطورة على العينين الى غير ذلك. يعني هاد المحاليل عندهم واحد الخطوره بزاف على الجسم ديال الانسان. يعني الناس اللي كيخدموا في لابوراتوار دابا وكيخدموا بهم راه كيشكلوا واحد الخطوره عليه، يعني خصو يدير واحد الاحتياطات ديالو باش يتفادى هاد المشكل. بحال السيد دابا كاين السيد اللي مركز، راه الا غير شميتي البخار ديالو شي حاجه راه غادي تدوخ ولا شي حاجه. خلي عليك هادوك اللي عندهم هادوك اللي بزاف كونسونطري. دونك هنا عندنا كوروزيف، اللي شفتو هنا كاين كوروزيف انفلامابل كومبيرون بوليون اكسبلوزيف دونجي بور لا سانتي نوسيف او ايريتون توكسيك غاز سوبريسيون. يعني هنا انفورمولا راه هاد لي زاسيد راه كيكون هاد لي زاسيد وهاد لي باز
راه دغيا كتشعل فيهم العافيه. كومبيغونط راه محرقين كيحرقوا، اكسبلوزيف راه كينفجروا، توكسيك راه سامين، ودونجي بور لا سونتي يعني كيشكلوا خطوره على الصحه ديال الانسان الى غير ذلك. يعني هاد الطابلو الا قال لكم شنو هما لي دونجي ديال هاد لي تسيل ولا شي حاجه، كتاخذوا غير هادو كتعطيهم هادو كوكوزيف انفلامابل كومبيغونط اكسبلوزيف الى غير ذلك. دونك هادي راه فيها كلشي تقريبا، يعني كيشكلوا واحد الخطوره على الانسان، وهما دغيا كيتحرقوا وكتشعل فيهم العافيه، كينفجروا، سامين الى غير ذلك. دونك هنا اشنو هما الاحتياطات اللي خصهم ياخذوهم الانسان الا بغى يخدم بهاد بهاد لي زاسيد وبهاد لي باز. دونك هنا قال لك lors de l'utilisation de ces solutions il est nécessaire de respecter des consignes de sécurité suivantes. يعني خصكم ضروري دير هادو، الا ما درتيش هادو راه غادي يوقع لك شي حاجه الله يحفظ السلامه. دونك بالنسبه لهادو شنو هما؟ دونك هنا بورتي ان فيتمون دو بروتيكسيون اون بلوز، خصك تستعمل لا واحد لا بلوز يعني واحد الطابليه، دي لينيت دو بروتيكسيون، دي غون، دي ماسك. يعني خصك تستعمل نظاظر، لا بلوز مثلا، هنا القفازات، هنا حتى الحذاء الا عندك راه يستحسن تستعملو. كل هادو خصك تستعملهم في لابوراتوار الا بغيتي تخدم بهاد لي زيسيد وبهاد لي باز، علاش هادو كيحميوك من ديك الخطوره ديال هادوك المحاليل. هنا قال لك éviter de goûter les solutions ou de respirer les vapeurs. هنا خصك تفادى، ما عمرك تشرب شي محلول ولا شي حاجه وتفادى تشمو، راه الا كتشمو راه كيشكل واحد الخطوره على الصحه ديالك. non pas mélanger les produits inconnus، ما عمرك تخلط المحاليل اللي ما كتعرفش، يعني ما كتعرفش ما فيهمش تيكيت ولا شي حاجه، ما عمرك تخلطهم. car cela peut provoquer des réactions chimiques dangereuses. راه حيتاش الا جاب الله خلطتي شي حاجه ما عرفتش شنو هي، راه كتشكل تماك واحد التفاعل كيميائي كتولي خطيره بزاف، يقدر ينفجر عليك داكشي، يقدر شحال من حاجه. lors de la dilution il faut ajouter ces solutions à l'eau et non pas l'inverse. دائما الا بغيتي دير تخفيف راه كنزيدو دوك المحاليل كنزيدوهم على الماء وماشي العكس. ما عمرك تزيد الماء على دوك المحاليل، دائما الماء كنزيدو المحاليل وهما اللي كنزيدو الماء. يعني كنديرو الماء في واحد البشير، عاد فوق منه كنزيدو المحلول ديالنا وما كنديروش العكس. صافي، شكرا.